حنا بالعكس تنبقاو دائما محافظين على الزبائن ديالنا، تنبقاو علاش؟ حيت le client c'est un roi، خصنا نحافظوا عليه، خصنا نتهلاو فيه بزاف ديال الحوايج، لان المعلم عبد الله عاطينا توصيات اننا نتهلاو في الزبائن، ما نزيدوش عليهم في الثمن، يكون كل شيء هو هذاك باش الزبون حتى هو يمشي مرتاح، باش اللي عنده يجي واللي ما عندوش حتى هو يجي. هذا هو الشعار ديالنا وهذا هو الشعار تاع المعلم عبد الله. وكنبغي نبارك لجميع المغاربة راس السنه، والحمد لله لاننا هذا العام قدرنا اننا نحتفلوا به، لان السنوات الماضية ما احتفلناش به. هذا العام ان شاء الله غادي نحتفلوا به، والحمد لله كنلاحظوا ان مراكش رجعت للروح ديالها، بدات بشوية بشوية بشويه. وتن نشكر جميع المغاربة وجلاله الملك نصره الله والوالي ديال جهة مراكش، كنشكرهم شكر جزيلا جزيلا جزيلا. السلام عليكم، معكم عزيز فيصل، وعزيز فيصل le manager مراكش، manager privé، نخدم مع مغنية الراي والشعبي وكل شيء. راس العام تيدوز في مراكش تيدوز واعر وبالاجواء زوينة والناس فرحانه، كل شيء فرحان، كبير صغير، براس العام تيدوز top في مراكش، ومراكش ديما راه منورة وديما مبلبله وكل شيء زويون في مراكش. واخويا العزيز، حنايا في مراكش في راس السنة اللي عيط لينا تنخدموا معاه، محلات كبار، محلات صغار، restaurant، bar، كباريات، كاع المحلات ديال مراكش نخدموا فيهم الحمد لله. والنسبه اخويا العزيز للفنانين اللي تيكونوا، الاغلبية كلهم تيكونوا شادين سهرات في اوروبا، ايطاليا، بلجيكا، هولندا، كلهم الاغلبية تيكونوا خدامين تما. قليل قليل بعض الفنانين اللي ما تيخدموش على برا، تيخدموا هنا في المغرب. والحمد لله تنخدموا مع ناس مغنيين الراي، الجزائر، مغرب، خليجي، كلشي ديال الله. ايوا هادشي اللي كاين خويا العزيز. المعلم عبد الله عنده شلا محلات، عنده restaurant bar، عنده كباري، عنده ديسكو. نخدموا معاه كاع في المحلات، تي demander لينا شي فنان تنجيبوه، تيخدم تيمشي، كلشي ديال الله. واخر soirée دازت مع الشاب ممو والشاب دودو، تا هو راه كان معاه. خويا العزيز، تنخدموا مع الفنانين الكبار كاملين وصافي، هادشي اللي كاين. تحية للمغاربة من طنجه للقويره، وعاش سيدنا والله ينصر الاسرة العلويه، وديما مغرب والله الوطن. عاش سيدنا والله يشد لينا بيديه والله يطول لنا ليه في العمر والله يجعل مولانا يشفيه ويخليه لينا ويخليه لوليداتي ويخليه للشعب المغربي كامل. وعاش سيدنا والله ينصر سيدنا. معكم احمد المغربي دي جي، اللي عاش جولة بالامارات وعاش جولة فنية بالمغرب.